دونك اليوم ان شاء الله بحول الله غادي نشوفوا كوريكسيون ديال سيونس مات بي سي سيونس مات راتراباج 2019. اللي خلاك ما والو، حنا ما كنجيبوش لي زيكزارسيس على حساب زعما واش سيونس مات ولا بي سي، كنجيبو ليكزارسيس على حساب الكونتوني نستافدو منه ونشوف حالنا. يكون انت ما عرفتش سميتو فوق هنا ما تبقاش داسرنا هادشي، حيت كاينين دي زاليف اللي تيقول لا استاذ سيونس مات نيفو طالع، حنا ما سوقناش هادشي، حنا بغينا الاستفاده نستافدو من التمرين، ناخذ الكونتوني ديالنا ونمشيو بحال. دونك شنو عطاوهم هنايا؟ عطاوهم لاكور، غنشوفوها وغنشوفو فيها واحد العلاقه كنت حطيتها في الكور وجاوني دي ريكلاماسيون كوم كوا بان لا فورميل حنا باقي ما عمرنا قريناها، كاينه في الكور ماشي كاينه في الكور. يقدر الاستاذ في الامتحان اي داس كيف ما بغا يكون يعطيك شي فورميل ما عمرك ما شفتيها وكنخدموا بها عادي جدا. واحد نبداو اون لامب فيبرون، اون لامب فيبرون. دونك هنايا بصدد سيونس مات، هنايا بصدد سيونس مات 2019 rattrapage. Très bien. L'exemple. L'exemple. Donc, une lampe vibrante en mouvement sinusoïdal de fréquence n. D'après, في كتلوكاليزا نتايا دابا شوف معايا المراحل ديال انت في التمرين. كنقرا التمرين كنشوف لي دوني كنتلوكاليزا. انا في لي زوند اش من لي زوند واش بروغريسيف واش بيريوديك واش ليمينوز. ملي كنزيد لوكاليزا واش عندي كورد ولا عندي سورفاس دو ولا يعني كنتحط في بلاصه فين كاين انايا. ملي تيقول لي الاستاذ اون لامب فيبرونت او موفمون سينوسويدال اوتوماتيكمون انا في لي زوند بيريوديك دو فريكونس n fixée à l'extrémité S d'une corde élastique SA très longue et tendue horizontalement génère le long de celle-ci une onde progressive périodique non amortie de célérité V. Un dispositif approprié placé en A empêche toute réflexion des ondes. Le mouvement de S débute à l'instant T égale à 0. Le mouvement à l'instant T égale à 0. Les courbes 1 et 2 de la figure ci-dessous représentent l'élongation d'un point M de la corde située à une distance D de S et l'aspect de la corde à l'instant T1. Attaque deux courbes. واحد représente l'aspect وواحد représente l'élongation. وبجوج حنا درناهم في الدرس وكل واحد عنده معنى. شنو هو المعنى ديال الاسبي؟ سي اون فوتو بريز à l'instant T. يعني ملي كنقول لك هذا راه اسبي ديال شي كورد كتفهم انت بحال جيتي انت وصورتي لا كورد في ديك لانستون. وملي تنقول لك élongation كتكون دان بوان كتعني لنا ليستوار ديال هذاك لو بوان. كان غوبو وصلات الموفمون بدا كيتحرك وكتاخذ منه لي دوني. شكون هو لو بوان اللي كيبدا الموفمون على انستون تي ايكال زيرو؟ هو لا سورس اس. اي بوان غيبدا يتحرك خاصو اون ديوري اللي كتسمى طو اللي كنسميوها لو روتار طومبوريل. يعني لو بوان الوحيد اللي عنده روتار طومبوريل ايكال زيرو هو لا سورس. وباقي لي بوان شاك بوان ان روتار طومبوريل طو اللي عنده بزاف ديال العلاقات، ما عندوش غير وحده. بطبيعه الحال الاصليه شكون هي من اس هذاك لو بوان مقسوم على في، ولكن راه كاينين بزاف ديال لي فورميل ديال الروتار طومبوريل. حيت الروتار طومبوريل نورمالمون سي اون ديوري. يقدر يكون روتار طومبوريل اونتر دو ريسبسيون، يقدر يكون روتار طومبوريل اونتر ليميسيون اي لا ريسبسيون، على حسب كاينين بزاف. يعني ماشي ضروري تحفظ لك العلاقه وتدخلها لمخك. واحد نرسم لي كور. لي كور اللي عطيه الاستاذ 62 كور، غندير انا واحد فوق وواحد من تحت. عندي واحد هنايا وعندي واحد هنايا باغ اكزومبل. عندي واحد هنايا فيه اللي لاكس ها هو، هنا عندنا لاكس ها هو، وعندي واحد اخر عندي هنايا لاكس ها هو ولاكس ها هو. دونك كيفاش غندير الفرق بيناتهم؟ حيت اولا وقيلا اول سؤال فينا عندنا سميه ايدونتيفي اون جيستيفيون لا كورب ريبريزونطون لاسبي. واخا انا عندي واحد هنايا ما فيه والو خاوي وثلاثه خاوي، ولكن عندي واحد هنايا فيه سكوند وعندي واحد هنايا فيه متر. متفقين؟ دونك عندي هنايا طراك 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 طراك، وهنايا طراك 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 طراك. اللي فيه سكوند مشى حتى لهنايا، واخا هبط طلع هبط طلع الى اخره. الاخر بدا من هنايا طراك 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 هذا مزيان. دونك عندك جوج ديال لي زاسبي هنا. عافاك شكون هو كي ريبريزونط لاسبي؟
جوج ديال الكوب هما هادو شكون اللي كيغوبريزونت لاسبي اللي تي علاش حيت اون فونكسيون دو ديستانس توجور لاسبي تيكون عندنا اون فونكسيون دو ديستانس دونك غنجي هاد الاستاذ انايا عندي هنا لا كورب نيميرو 1 عندي هنا لا كورب نيميرو 2 دونك لا بروميير كيسيون غنقول بان لا كورب نيميرو 2 بان لا كورب نيميرو 2 représente ها هو شنو l'aspect car la courbe est en fonction de distance. Salam alaikum. صافي إذا هذا aspect donc هذا aspect كيمثل la réalité de la courbe تيمثل la réalité de la courbe واحد السيد جا صور لنا لا كورب في واحد لانستون تي 1 صور لنا في واحد لانستون تي 1 اللي حنا مازال ما عارفين شحال كتساوي وهذه ليلونغاسيون ديال واحد لو بوان كي ابارتيان ا لا كورب كتنتمي لا كورب مزيان السؤال الثاني لو فينومين donner le nombre d'affirmations juste parmi les affirmations suivantes بعد ما الاستاذ كيقول لك كوشي لافيرماسيون جوست وبعد ما كيعطيك غير العدد غير الرقم شحال من افيرماسيون هي صحيحه كتقول له واش جوج ولا ثلاثه ولا اربعه ما سوقوش هو فينا هو بالضبط متفقين دونك هنايا الاستاذ عطاك واحد ا بي سي دي بغا لو نومبر دافيرماسيون جوست تنمشيو السؤال الثاني انا وياك غنناقشوا افيرماسيون بار افيرماسيون شوفوا شكون هي اللي صحيحه وشكون هي اللي خاطئه عندنا بوتي ا عندنا بوتي بي عندنا بوتي سي عندنا بوتي دي هاي قرا قول لي يا خويا نقراو لافيرماسيون الاولى le phénomène de diffraction ne se produit jamais dans une onde mécanique. Faux. صحوها بين صحوها شنو هي ان les ondes mécaniques peuvent subir شنو la diffraction. شنو هي la condition de diffraction ان داك لا فونت خاصها تكون inférieure ou égale à longueur d'onde. مزيان ملي كنكونوا في الديفراكسيون les caractéristiques de l'onde incidente مع les caractéristiques de l'onde diffractée تيكونوا بحال يعني même longueur d'onde même vitesse même fréquence دونك وانا كنجاوب وحنا كنتفكروش في داكشي الماضي دونك عطاك بعدا شنو هنايا فوق petit b les ondes progressives périodiques sinusoïdales se caractérisent par une périodicité temporelle et une périodicité spatiale vrai مزيان دونك هنايا عندنا vrai كاين تلاميذ اللي ما كيفهمش شنو هي البيريوديسيتي سباسيال البيريوديسيتي سباسيال هي لونغور دون دونك لونغور دون عندها جوج اسماء يا اما كنسميوها لونغور دون يا اما كنسميوها بيريوديسيتي سباسيال والقراءه سميتها اصلا بيريود او بيان اون بيريوديسيتي تومبوريل دونك هذه فري بوتي سي l'onde qui se propage le long de la corde est une onde longitudinale faux très bien donc هنايا عندنا خويا فوق وعادي جدا عندنا جوج ديال الانواع ديال الاوند ترانسفيرسال شكون هما لا كورد اي لا سيرفاس دو لو وعندنا جوج ديال الانواع ديال لي زوند لونجيتودينال شكون هما لي زوند سونور entre parenthèses celle ultrasonore et le ressort très bien petit d la vitesse de propagation d'une onde mécanique ne dépend pas de l'amplitude de l'onde vrai يعني انت ملي غتبغي دير لا بيرتورباسيون واخا دير صغير واش لونبي ديال ولا دير كيمشيو بميم vitesse de propagation donc la vitesse de propagation ne dépend pas de l'amplitude تلميذ كيقول لي واش عرفتيها تنقول له اي علاقه ديال لا فيتيس ما فيهاش لامبليتود اي علاقه ديال لا فيتيس ما فيهاش لامبليتود دونك لا فيتيس دو بروباغاسيون دون اوند ne dépend pas de l'amplitude دونك سي خويا فري دونك شنو غتقول الاستاذ هنايا عندنا جوج فري نتايا ما غتصحش شكون هي اللي فري وشكون هي اللي فو غتجاوب على حساب لا كيسيون combien d'affirmations vraies ce sont deux affirmations vraies زوينين مشينا دابا قبل ما نمشيو غادي نديرو رابيل دو كوك دابا انت عرفتينا فين هو لاسبري وعرفتي فين هي ليلونغاسيون شنو سميتها الفوقانيه سميتها الفوقانيه سميتها إلونغاسيون هاي مثلا هاي شنو سميت هذا خويا سميتو اسبري هاي دونك انا فكرت غير واحد بونيس غندير هو الاول
تصنت ليا مزيان عندنا هنايا بونوس سمعنا هي مزيان الله يرضي عليك. ملي كنكونوا كنقراو في الكادر ريفيرونسيال تلقاو واحد لافراز كتقول خاص الاليف يعرف يكتب ليا l'expression d'élongation d'un point en fonction de l'élongation du point S. تكتب لي l'élongation ديال شي point en fonction de l'élongation ديال S. ما تيعرفوش بها دي زاليف شي وحدين. دونك شنو غندير انايا؟ غادي نجي غندير بعدا لاكور. عندنا لاكور هي هادي. عندنا مثلا هذا شكون هو؟ لا سورس. عندنا هذا شكون هو؟ لو بوان ان. بغيت انا اليوم نكتب expression de l'élongation du point M en fonction de celle de S. تلميذ تيكون فين شايف واحد التصويره وتتخاطي واحد البلوس مع واحد الموا. انا نقول لكم شنو هي التصويره كيبقى ديما يسول راسو ملي بحال في هاد التصاور هادو حط اكزامبل. قول مثلا نتايا الا تحركات ام الانستون تي ولا ما ديرش حتى تي دير 7 الصباح الا تحركات مع 7 الصباح هذه تحركات مع 7 الصباح ماش غتحرك اس قبل 7 افون 7 قبل 7 يعني ديك 7 ناقص شي حاجه ناقص اون ديوري. شكون ديك لا ديوري؟ سي لو روتار طومبوريل ديال لو بوان ام يعني ناقص او ام. اجيو ناخذ انا وياك دو مانيير جينيرال. الا تحركات هاد ام الانستون تي فوقاش غتحرك اس الانستون تي ناقص او دو بوان ام. اذا الا بغينا نكتبوا لي لونغاسيون ديال ام ملي كيقول لي لونغاسيون ديال بوان ام كتبدا بليلونغاسيون ديال ام. بمعنى شنو غنكتبوا هنايا انا وياك؟ غنكتبوا ايكغيك ام صافي. اصلا شنو معنيت ايلونغاسيون من غير لي كورب؟ لو مو ايلونغاسيون كيترجم لينا موفمون. وانت شنو عارف دابخي لا ديفينيسيون؟ ان لي بوان كاملين ريبيت لو ميم موفمون دو لا سورس اس. يعني لو موفمون ديال ام غيكون هو نفسه لو موفمون ديال اس. دونك هاد لا فراز موفمون دو ام هو نفسه الموفمون ديال اس كيعني باننا y ام ايكال ا y اس. بغينا نترجموها لو موفمون دو ام ولا لونغاسيون دو ام سي لا ميم شوز كو لونغاسيون ديال اس. فين كاين الفرق؟ الا تحركات ام الانستون تي وديما تيكون الانستون تي ا عرف باننا غيكون عندك تي موان طو ام. هاد طو ام انت غتغومبلاسي على حسب التمرين. يقدر يكون عندك فالور يقدر يكون عندك اكسبرسيون على حسب. الا كانت عندك لا فالور ديالو وبها عندك ليكسبرسيون ديالو اللي تقدر تحسبها كنعوضوها. يعني نورمالمون هي طو ام يا اما يكون عندك مثلا كيساوي شكون اس ام سور في يا اما يكون عندك هاد طو ام هذا رقم غتعوضو تمايا فالور غير عافاك خصو يكون بمستوى. والعكس صحيح. الا بغينا واحد النهار العكس غنديرو ليه في هاشطاج. الا بغينا واحد النهار العكس الا بغينا ليلونغاسيون ديال اس اون فونكسيون ليلونغاسيون ديال ام. دونك هنا غتكون عندك هنايا الانستون تي وديما ترجم. الا تحرك هاد اس انا مع 8 الصباح ماش غيتحرك ام مع 8 بلس زايد وحيد فايتو. دونك غيكون عندك هنايا عافاك تي بلس طو ام. دونك عافاك هذا كان عندنا واحد بونوس احنا درناه هنايا. ربما الانسان يقدر يكون نساه حيت واقيلا نسيتو ما درتوش في الكور. اللهم يبقى عندنا هنايا ها هو كوم اكزومبل ها تري زوينين. دابا عافاك نرجعو للتمرين ديالنا. وصلنا لا كيسيون نيميرو 3. ها هي لا كيسيون نيميرو 3 وقال لي الاستاذ شنو؟ par exploitation des cours précédents détermine la longueur d'onde et la périodicité et la célérité. دونك هنايا حنا اصلا عارفين غنرجعو للكور دابا اشنو كنجبدو من لي لونغاسيون. كنجبدو لي ديوري كنجبدو لي طون شحال من طون كنجبدوهم واضحين. شحال من واحد كاين تقريبا واحد جوج بعدا واضحين من لي لونغاسيون. شكون هما هاد لو طون اللي عندك هنا عنده معنى. شكون هو هاد لو طون؟ سي لو روتار طومبوريل ديال داك لو بوان ام. الا قالك هادي لا ايلونغاسيون ديال بوان ام ها هي غتعرف بان هاد لو بوان اللي بدات فيه الموفمون هو هذا. ولو بوان اللي كتبدا فيه لو موفمون كيتسمى روتار طومبوريل. دونك عافاك هذا كيتسمى لو روتار طومبوريل ديال لو بوان ام.
شنو ممكن نجبد عاوتاني؟ نجبدو لا بيريود او بيان لا بيريوديسيتي طومبوريل، بمعنى يا اما من هنايا لهنايا وكتسمى لنا هذه عافاك تي، يا اما من الماكس للماكس وكتسمى لنا عافاك هذه تي، يا اما من المين للمين وكتسمى لنا عافاك هذه تي. وملي تنكونو خدامين في اسبي كنجبدو لي ديستانس، وعاوتاني عندنا دو ديستانس مهمين. شكون هما لا ديستانس الاولى؟ سي لونغور دوند، يا اما من الزيرو للزيرو، يا اما من الماكس للماكس، يا اما من المين للمين. وهذه اللي عندنا هنايا، هاد لو بوين اللي عندنا هنايا اللي ممكن نسميو انا وياك شكون؟ فرون، ممكن نسميو انا وياك فرون دو لونغ، هذا راه تيتسمى فرون. دونك هذه وكتسمى لنا اون ديستانس، اون ديستانس مالها parcouru à l'instant T انطبيع T واحد هاي متفقين. دونك هنايا هذا رابيل دو كور. دابا انت ملي سولك استاذ على جبد لوندا وجبد تي، امور ساهله، من هنايا غتجبد تي ومن هنايا غتجبد لوندا، ما تكتبشهاش هاهي، من تما غتجبد تي ومن هنايا غتجبد لوندا. دونك شنو غنقول الاستاذ؟ تعلم اي فالور غتاخذها من لا كورب، تعلم تكتب الاستاذ غرافيكومون. دونك هنايا غنجيو انا وياك غنكتبو انا وياك هنايا غرافيكومون دو بوان. دونك من هنايا سبقت الاستاذ هو شكون؟ لاندا. دونك غرافيكومون لوندا ايكال، غتمشي تما يا خويا منين؟ غتمشي لهنايا، شنو غتلقى لوندا كتساوي؟ 40، ولكن هنايا ما تنساش راه ضاربين 10 لا بيسونس موان 2، اذا غتولي عندك هنايا 40 فوا 10 لا بيسونس موان 2 متر. طرق مزيانين؟ عاوتاني ملي غنبغيو لا بيريود تي، غادي نمشيو ليلونغاسيون، غنلقاو اخويا كانت 8 ولات 16، كي درتي ليها كانت 8 ولات هنايا 16، وانا كنخرج من هنايا، اذا 16 ناقص 8 اللي هي اخويا 8. نشوف لا رقم دي حتى هي 10 لا بيسونس موان 2 سكوند. طرق قال لك استاذ لا فيتاس دو بروباغاسيون، لا سيليريتي دو بروباغاسيون، عندنا علاقات ما بين لوندا وما بين تي. شكون هي؟ سي لا فيتاس. اذا هنايا عافاك انت الا بغيتي دير هنايا واحد دوبل فلاش، انا ما تقلبش السبوره الاخرى، عندك لا فيتاس في راه كتساوي لوندا سوغ تي، وبيان كتساوي لوندا فوا لا فريكونس. بما ان اليوم احنا عارفين لوندا وعارفين لا بيريود تي، il suffit de remplacer. غنلقاو 40 على 8 شحال؟ هي 5 واقيلا ياك؟ متر سكوند موان 1 سي لا فيتاس في. طرق زوينين. ناضي دابا مزيان. دابا جا الاستاذ قال لك حيت كاين ديتيرميني الفوق، يعني ديتيرميني في لا كيسيون، الانسان كان كيتقول غير في هادشي السؤال ديتيرميني جا في لا كيسيون، وكاين فيه 3 واحد وكاين فيه 3 جوج، يعني بحال قال لك الاستاذ déterminer le retard temporel du point M par rapport à la source de l'onde et déduire la distance petit b. بمعنى شنو هو هادشي هذا؟ بمعنى واحد لا ديستونس، واحد لو بوان ام بعيد على اس اون ديستونس دي، حنا مازال ما عارفينهاش، ولكن نقدروا نجبدوا لو روتار طومبوريل ديال لو بوان ام ونقدروا نستنتجوا ديك لا ديستونس شحال كتساوي. سؤال رقم 3 جوج. هانا سؤال رقم 3 جوج. هانا شنو بغا الاستاذ؟ بغا لو روتار طومبوريل. لو روتار طومبوريل عندنا عليه معلومه ابارتيغ من لي لونغاسيون حنا شرحناه، هو هاد لو بوان اللي عندنا هنايا. اذا شحال غيكون عندك اخويا لو روتار طومبوريل؟ عندنا طو ام سي بي تيساوي لنا 8، ما نساوش نضربوها حتى هي في 10 لا بيسونس موان 2، عطاك عافاك هنايا 1 سكوند. امور مزيانه مغيزه زوينه ناض. واخا قال لك الاستاذ دابا هو يدوير هذيك لا ديستونس دي، غادي نمشيو دابا بالعلاقه، دابا عاد غنجيبو العلاقه. اذا شنو كتلاحظ في هذا التمرين؟ العلاقات كنمزجو بيناتهم، جيب هذه من هنايا جيب هذه من هنايا، جبد هذه العلاقه قلب شقلب انت خدام. دونك الا بغيتي هنايا شنو؟ انت اصلا عارف بان الروتار طومبوريل طون ام تيساوي لنا اس ام، هاهي اس ام سوغ لا فيتاس في، اس ام هي لا ديستونس دي اللي كنقلبوا عليها سوغ لا فيتاس في. مزيان. دونك ملي غنبغي نقلب على ديستونس دي سي شكون؟ سي لو روتار طومبوريل دو بوان ام فوا لا فيتاس في. تي اونكادر لا فورمول تي كالكول دي كتساوي طو عندنا هي 8 10 بويسونس موان 2، لا فيتاس لقيناها 5، غنلقاو هادشي هنايا شكون؟ هو 40 10 بويسونس موان 2 شنو؟ متر. سلام عليك. دونك حتى دابا الاستاذ غادي معاك زوين، عطاك تمرين ديال لي زون عادي جدا،
ما يمكنش تقول لي ما فهمتش. دابا غيدخل معاك واحد لو كا بارتيكولي. قلت لكم احنا فاش كنا كنقراو الكور قلت لكم راه بارفوا تنستعملوا دي فورمول وحدين اخرين بوغ ديتيرميني لي فيتيس سورتو في لاكورد اي فلو سورتو في لاكورد وفلو. هادو جوج علاقات. هذوك العلاقات بلا ما تحفظهم ما تحفظهمش ما تعرفهمش الا كنتي غتخدم بهم كيتحطوا لك. بحال مثلا لي زيليف ديال بي سي في 2013 جاو الاستاذ قال لهم on peut calculer la vitesse بليكسبريسيون في كتساوي لنا راسين كاري ديال جي فوا اش افيك اش لا بروفوندور دو لو فواحد لا مير. ما عمرك قريتيها ما تخافش منها قول بسم الله وكمل عادي. اليوم جا الاستاذ عطاني واحد لا فورمول ديال لا كارد. دونك انا غادي غير نسطرها بقى وغادي عافاك هنايا 4 وبغيتك تبقى لك هذه هنايا عافاك سي بور ان ليكيد. هذه سي بور ان ليكيد هيا ربما تكون عندك في التمرين ولا تحط فيك ولا شي حاجه ما تخاف منها ما والو. واليوم الاستاذ جاب لك وحده اخرى قال بان في اون بو كالكولي لا فيتيس في بار راسين كاري ديال اف سور مو اف سور مو. هذه عافاك بور شكون سي بور لا كارد. هذه بور شكون بور لا كارد. واش درناها في التمرين عفوا في الدرس اللي غيشوف الدرس ديال لي زوند ميكانيك بيريود بروغريسيف غيلقى فيه هادشي. السؤال رقم 4 بحال تقول سي اون بارتي ايزولي بوحديتها عندها حكايه ديالها بوحديتها. شنو فيها لا كيسيون؟ اون دون شوف جا عندي اون دون لا ريلاسيون كي لي لا سيلاريتي في دو لونغ لا تونسيون اف دو لا كورد اي سا ماس لينييك. ملي تنقولوا لا ماس لينييك سي لا ماس سور لونغور. عندنا ماس فولوميك سي لا ماس سور فوليوم. عندنا ماس لينييك سي لا ماس سور ال سور لونغور دو لا كورد. متفقين؟ جا الاستاذ en utilisant les équations aux dimensions vérifier l'homogénéité de la relation précédente. بما انا واش هذيك لا فورمول هوموجين ولا لا؟ اسمع درت معكم في الكور هذه كاينه في الكور كاينه في الكور هذه كاينه في الدرس لاحظ معايا. جا الاستاذ بغى يتحقق من هادشي واش صح ولا ما صحش. واش بصح لا فيتاس كتساوي لنا الغاسين كاري ديال شكون ديال اف سي اون فورس سي سور نو ولا لا. شكون اللي غيوريك هادشي واش هوموجين ولا لا؟ سو سون لي ديمونسيون. الا قدرتي تبين الاستاذ بان لا ديمونسيون ديال في هي لا ديمونسيون ديال الحجب راه داكشي هوموجين. ماشي بحال في الديمونسيون راه ماشي بحال راه ماشي هوموجين. شنو هي ديمونسيون؟ ديمونسيون هي الترجمه ديال لونيتي. يعني الا قدرنا حنايا نفركشوا هادشي هذا ونبينوه راه غيخرج اون متر بار سكوند. الله هانئا لك. دونك اجيو نفركشوه بشويه. قبل ما نفركشوه غادي نجي نعطيك هنايا واحد الغابير. ما تنساش بان مو سي لا ماس دو لا كورد على لونغور دو لا كورد. هاي يلا اش غندير دابا انايا؟ غندخل لي ديمونسيون لي كروشي. ملي تنقول ديمونسيون يعني النوع. اليونيتي حاجه ولكن ديمونسيون النوع. شنو هو النوع؟ واش ماس واش لونغور واش ديستانس واش طون واش شنو. دونك غنجي انا وياك هنايا. دونك لا ديمونسيون دو لا فيتيس في كتساوي لنا لا ديمونسيون دو لا فورس اف سور لا ديمونسيون دو لا ماس لينييك مو. نقدروا راسين كاري دون دو بويسونس ان دو. بمعنى هنايا عندنا لا بويسونس ان دو باش نتهناو منك. دابا في الاول العام ما كناش قادرين نقولوا ليليف بان لا ديمونسيون ديال اف كنجيبوها من دوزيام لوا دو نيوتن. كان ليليف باقي ما قراهاش كنا كنقولوا ليليف بان لا ديمونسيون ديال فورس اف سي لا ميم كو لا ديمونسيون دو بوا بي سي ان فوا جي. مي دابا كلشي قاري الميكانيك بلوز او موان عارفين دابخي دوزيام لوا دو نيوتن ان لي فورس دابخي مسيو نيوتن كيساوي سيغما دي فورس ايكال لا ماس فوا لاكسيليراسيون. اذا اي ديمونسيون دون فورس je peux remplacer par la masse fois l'accélération A. غتبقى لي هنايا مو شكون هي اصلا؟ هي ام على ال يعني هي الديمونسيون ديال ام على الديمونسيون ديال ال لو تو على بويسونس ان دو. مزيان. اذا هنايا اول حاجه لا ماس غتمشي بحالها الحمد لله. دابا الديمونسيون ديال ا التلميذ كيقول لي كي ندير انايا نعقل على الديمونسيون ديال لاكسيليراسيون. كنقولوا ما تعقل ما والو. كنقولوا انا ما تعقلش نتعقل غير على هادشي. شنو هادشي؟ ان اي حاجه بالسكوند سي اون ديمونسيون تي. ان اي حاجه بالمترو سي اون ديمونسيون ال. على ان اي حاجه بالغرام ولا الكيلوغرام ولا شي حاجه بحال هكا الغرام ولا الكيلوغرام سي غران ام. هادشي اللي كاين. راه ما كاينش التسميه كاين غير هادشي.
دونك انت عارف شكون هي متر بار سكوند كاري متر سكوند موان 2 اذا شنو هي الديمونسيون ديالها هي ال تي موان 2 دونك ها خويا ال تي موان 2 هاد ال غيطلع لفوق حيت عندك واحد على واحد غيطلع لفوق صافي يعني غنحيد هاد الكسر انا اصلا وغندير هي او كاري فهمتوها عندي هنايا اصلا كاينه ال على واحد على ال دونك هي ال او كاري غتطلع لفوق تولي او كاري دونك هادشي كامل غادي يولي لنا على بويسونس 1 دومي غيولي على بويسونس 1 دومي دونك هذيك لا بويسونس 1 دومي دخلتيها غتلقى فعلا هي ال تي موان زا بمعنى ان هاد العجب كامل راه 1 سكوند متر موان زا دونك سيت ريلاسيون اي هوموجين لا relation مالها est homogène. غيبقاو لك تما ديك الكيسيون اللي هما تيستيو في التمرين واش ضابط امور. فين غيمشي معاك دابا الاستاذ مثلا؟ غيمشي معاك ضرب على جوج واش لاكور ايتا ميليو ديسبيرسي. قبل ما نجاوبوا على السؤال شنو هو ميليو ديسبيرسي؟ لو ساف كور شنو هو ميليو ديسبيرسي؟ نعم؟ الله يحمد الوالدين. Un milieu dispersif, c'est quand la vitesse dépend de la fréquence. ما كيفهمهاش العلم، ما تيفهمهاش. شنو هي شنو كتقول؟ شنو معنيتها؟ أنه في واحد الميليو إلا بدلنا لا فريكونس وتبدلات لا فيتيس سي ان ميليو ديسبيرسيف. وفي واحد الميليو إلا بدلنا لا فريكونس ولا فيتيس ما تبدلاش سي ان ميليو نون ديسبيرسيف. واش لاكورد ميليو dispersif. يعني واش la vitesse dépend de fréquence. نح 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 هاكا شو معايا يعني لا فيتيس ما فيهاش لا فريكونس. التلميذ يقول لي استاذ صغير معايا تقول لي تغمق علينا ريح ياك الاستاذ تقول لي تلميذ مخك دابا ولا الشيطان ديال مخك تيقول كي تقول لك راه فين دير في فين كتب صح ياك في صح ياك في كتساوي لونطا على دي تنقولو تقول لي ان سور بي هو لا فريكونس تنقولو تقول اذا في كتساوي لونطا فوا ان تنقولو تقول لي وها هي السر ها هي شوفها في كتساوي لونطا في ان اذا كتعلق بها اذا ديسبيرسيف. اذا شنو؟ راه هاد العلاقه ديال في كتساوي لونطا فوا ان كاينه في اي ميليو وكانت هاد العلاقه بحالها كره كاع لي ميليو غتكون ديسبيرسيف. هذيك العلاقه عادي جدا غتكون ماشي ما غتكونش لانه عندها في الاصل في الاول في الاصل اي ميليو فيه داكشي. واخا ديك العلاقه في كتساوي لونطا فوا ان راه نقدروا نبدلوا لا فريكونس ان وما تبدلش فيتيس حيت لونطا فاغي. دونك هنايا ما يمكنلكش تاخذ ليا واش ديبون ولا لا حيت معاهم لوندا فاغي. كون كانت لوندا سي اون كونستون في ديك العلاقه اييه وغادي يولي عندك كاع لي ميليو ديسبيرسيف وغنسدو هاد القرايه هادي وغنمشيو بحال. دونك هاد العلاقه ما تعتمدش عليها اصلا لوجيكمون حيت الثلاثه بهم سو سون دي فاريابل في فاغي ولوندا فاغي والفريكونس فاغي. نهار كنبغيو نديرو كومباريزون ما بين جوج الناس خاص يكون انا وانت وشي واحد بيناتنا فيكس كيتبدلش. اما الا كنت انا كنتبدل وانت كتبدل داك اللي بدنا كيتبدل ما كنقدروش نعرفوا شكون هو الصحيح شكون هو الخطا شكون هو كيديبون شكون هو كيديبون با. دونك نرجعوا لهاد العلاقه الاصليه غاسين كاري ديال طونسيون على لا ماس لينيك ما فيهاش لا فريكونس دونك الفيتيس ديبون با دو فريكونس دونك لا كورد est un milieu non dispersif. زوين جميل جدا. دابا رجعتي معايا لهنايا لاحظ معايا كي غندير نجاوب على هذا السؤال هذا سميتو 4 سميتو 4 جوج سميتو 4 جوج. اش غتقول الاستاذ؟ قلنا لا فيتيس في كتساوي لينا الغاسين كاري ديال الطونسيون ديال هذاك على لا ماس لينيك. دونك غتقول الاستاذ هنايا دونك ها هي دونك la vitesse, donc la vitesse V ne dépend pas de la fréquence. Donc il ne dépend pas de la fréquence, automatiquement l'accord est un milieu non dispersif.
non dispersif. الله يعاونك. سمحوا لي يا احباب. مات باغ سكوند. غنكون قلتها شفويا واخا 4 3. اسمع دابا قال لك الاستاذ اون دوبل لا طونسيون اف. شنو طونسيون اف؟ يعني كنت كنجر دابا هي بحال مجروره. شنو هي اف؟ هو الجراني طوندي بشحال طوندي. دونك نقدر انا نشد لاكورد هنايا باسكو عندك اون طونسيون نقدر شويه عندنا طونسيون وحده اخرى. انا غندير دوبل معناها الا كانت عندنا هنايا 5 نيوتن ديال اف دابا 10. واش الا دوبلت لا طونسيون د لاكورد اش غيوقع لينا؟ ديتيرمينو لوندا. اش غيوقع لوندا؟ على اساس ان لا فريكونس نو ديبون با نو فاري با. اش غنكتب اخويا؟ اشنو غنكتب؟ وحاول تكتب اجوبه اللي هي منطقيه لوجيك وسهله في الكتابه وسهله في الفهم. اش غندير انايا؟ غنعاود نكتب واحد لا فيتيس بفريكون بطونسيون اف ونعاود نكتب واحد لا فيتيس في بري بالطونسيون جديده 2 اف ونشوف اش غيوقع. صافي؟ يلا قول لي اش كتعرف دابا انت هنايا؟ 4 3. اشنو كتعرف دابا انت هنايا؟ كنعرفو سيدي ان في كتساوي لينا شنو؟ راسين كاري هيا ديال اف سوغ مو. اش غندير دابا؟ اون دوبل لا طونسيون. يعني غنولي انا وياك هنايا فين؟ في بريم كتساوي قول راسين كاري. قالت اون دوبل يعني اف غنردوها انا وياك سوغ شكون؟ مو. كاين شي مشكل؟ ما كاين حتى مشكل. اش فين هي لوندا؟ فين هي لوندا؟ ما بانش لك لوندا. زيد شكون هي في؟ هي لوندا فوا ان. شكون هي في بريم؟ هي لوندا بريم فوا ان. علاش ما بدلتيش ان؟ قال لي الاستاذ سيبوزون كو لا فريكونس نو فاري با. مزيان. اش ندير دابا انايا؟ سليم. بلاتي نسميو هادي علاقه رقم وهادي علاقه رقم. اش غندير؟ 2 على 1. 2 على 1. اش غتعطيك؟ غتعطيك هنايا راسين كاري ديال شكون؟ ديال 2 اف على مو على راسين كاري ديال شكون؟ ديال اف على مو كتساوي لوندا بريم فوا ان على لوندا فوا ان. ان مع ان ماشي حتى هادو ممكن نحيدهم. دابا هاد 2 دابا نخرجوها برا. دونك شو معايا؟ بغيت نخرج 2 برا انايا. نقدر ما نقدرش؟ الله يرحمك ولدي. غاسين دو دو حيت شكون هو هذا؟ غاسين دو دو فوق غاسين كذا. دونك ها هي غاسين دو دو غنخرجها برا انايا. بغيت حبا كانت هذه هنايا خرجها هنايا. اوكي؟ دونك هاد الناس غيوقع عليهم؟ حتى هما غيمشيو بحالهم. شنو غيبقى لي يا حبيبي؟ غيبقى لي بان لوندا بريم كتساوي غاسين دو دو فوا